السلام عليكم، معكم مجده من قناة Crochet by ماجده. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، فيديو استعراضي ديال هذا القميص هذا. كما كتشوفوا الثوب خفيف اولا كيبين، حيت هذه la pièce التحتانيه ديال الجلابه. كما كتشوفوا معايا الخدمة عبارة عن ضريس، ماشي نص طوق انما ضرس كيكون في الحاشية ديال الثوب، عاد تكيتو جانا على شكل نص طوق. حاولت ان ما امكن نص طوق ما نديروش طويل بزاف، حيت هو اصلا ما كيبانش، يعني ما غاديش يبان كامل، حيت هذا الثوب التحتاني ديال او القميص التحتاني ديال الجلابه. الكميمات حتى هما بضريس اللي كبير وباين باش يبانوا من تحت الجلابه. وهنا كما كتشوفوا معايا عندنا صديفه في العنق اللي كتسد لينا العنق ولا كتسد لنا الفتحة ديال العنق. هاد الصديفه هذه غنخدمها معكم عما قريب ان شاء الله على القناة مع العوينة ديالها، كتجي الصراحة هي انيقه وزوينه الصديفه اللي كتغلف بها. وهنا من مورا ما لبست فوق منه الجلابه اللي مخدومة خدمة المعلم، ولكن كتجي صراحة انيقه، كتجي جلابه رائعة خارج من الكميمات، الكم ديال القميص التحتاني اللي فيه ديك la touche ديال الكروشي، وكذلك في العنق كتجي باينة، كيعطي صراحة منظر اللي زوين وانيق. بالنسبة للون هذا اخضر ملكي، غير في التصوير ما بانش اللون الحقيقي ولا ما عطاتش الاضاءة اللون الحقيقي، جا الصراحة انيق وزوين. ونتمنى ان الموديل ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. خليو لي اكبر عدد ديال like، les commentaires ديالكم المشجعه، ومن هنا الفيديو الجاي كنبغي نقول لكم خليت لكم راحة البال والسلام عليكم.